صباح الخير، أهلا بيكم في حلقة جديدة في البودكاست. في الأول أنا آسف عشان ما عملتش فيديوهات من وقت طويل. الفترة اللي فاتت أنا كنت مشغول جدا جدا، وفيديوهات البودكاست بتحتاج مجهود كبير. مجهود يعني effort، يعني بحتاج أكتب الكلام بالعربي، وبعدين بترجم الكلام للإنجليزي والفرنساوي كمان أحيانا. فبتاخد وقت شوية. ف... فأنا آسف إني ما عملتش فيديوهات من وقت طويل، لكن هحاول أعمل فيديوهات أكتر. الفيديو ده معاه سبتايتلز بالعربي والإنجليزي، وكمان في بي دي اف ببلاش، يعني فور فري. هي موجودة في الوصف بتاع الفيديو. خلينا نبدأ الموضوع بتاع الحلقة النهاردة. آم، الموضوع هو كلنا عارفين ناس لما بيتعلموا لغة معينة. مش لازم العربي، يعني في ناس كتير بتتعلم العربي، أو طبعا هنا في مصر ناس بتتعلم إنجليزي أو أي لغة تانية. ومش بس اللغة، أي مهارة تانية. مهارة يعني سكيل. لما الناس بتتعلم مهارة معينة أو لغة معينة، في ناس كتير بتقول أنا محبط، أو أنا زعلان عشان أنا بحاول أتعلم من وقت طويل، من سنتين، أكتر من سنتين، 3 سنين، 4 سنين، وأنا لسه في مستوى مش عالي. أم، مستوى يعني ليفل عالي، يعني هاي. فأنا لسه مستوايا مش عالي في اللغة دي، أو في المهارة دي، وأنا محبط يعني. هنا يعني في رأيي في مشكلتين. المشكلة الأولى هي ليها علاقة بال بالثقافة بتاعتنا بشكل عام. مش الثقافة بتاعتنا في مصر بس أو في الشرق الأوسط، لكن في العالم كله. يعني في العالم كله دلوقتي الناس كلها يعني بتاكل بسرعة، بتشرب بسرعة، بتمشي بسرعة، عايز أروح الشغل بسرعة. بتلاقي الناس يعني لما بتمشي في المترو مثلا، بتلاقي الناس بتجري طول الوقت. آم، يعني هي ثقافة إنه إحنا عايزين نعمل كل حاجة بسرعة. يعني مثلا كل واحد عايز يكون غني بسرعة. كل واحد عايز لو عايز يشتري حاجة، عايز يشتري بيت مثلا، عايز يشتري عربية، عايز يتعلم حاجة جديدة، عايز يعمل ده بسرعة. فهنا طول الوقت ده بيعمل ضغط على الشخص. ضغط هنا يعني pressure أو stress. في ضغط على الشخص لأن هو شايف إنه لازم يعمل الحاجة دي بسرعة. لكن هي دي حاجة بس هي في دماغ الشخص ده، لكن هي مش حقيقية. يعني هو مفيش وقت معين عشان تعمل حاجة، مفيش وقت عشان تتعلم اللغة دي. يعني مثلا غالبا لو أنا اتعلمت اللغة في سنة واحدة، أو لو اتعلمت اللغة في 5 سنين، غالبا مش هيحصل فرق بالنسبة لي. يعني لو أنا مبسوط وأنا بتعلم اللغة دي، لو أنا مبسوط وأنا بتعلم اللغة دي it means if I am happy while I am learning this language. يعني the letter wow يعني وأنا بتعلم. it doesn't mean and but it means while، يعني at the time of. ف... فدي المشكلة الأولى، هي الوقت. ليه الشخص شايف إنه لازم يتعلم في وقت قصير؟
يعني هنا أكيد هو مش مبسوط وهو بيتعلم اللغة دي. ممكن ممكن يعني مش عارف. لكن أنا شايف بصراحة إنه الوقت ده حاجة مش مهمة خالص في تعلم اللغة لو أنا مبسوط وأنا بتعلم اللغة. وهنا دي الحاجة التانية، هو يعني الشخص لازم يسأل نفسه: أنا ليه بتعلم اللغة دي أو ليه بتعلم المهارة دي؟ لو دي حاجة أنا بحبها فعلا مفيش مشكلة، يعني آه، مفيش ضغط. لأني يعني مثلا في مواقع كتير دلوقتي بتعمل ملخص للكتب، ملخص يعني summary أو brief، ملخص للكتب. فبتلاقي مثلا الموقع بيقول انت ممكن تقرأ الكتاب في 15 دقيقة. يعني طبعا انا بشوف ده حاجة مش كويسة، يعني لان مش ممكن اقرأ الكتاب في 15 دقيقة، لان لا، هقرأ طبعا الملخص، لكن انا هقدر اعرف الفكرة بتاعة الكتاب، لكن مش هقدر يعني اتذوق الكتاب. يعني مثلا لو ده رواية او لو ده كتاب، لازم اقرا الكتاب عشان يعني اتذوق هنا، يعني to taste مثلا the book او the novel. فهنا دي مشكلة يعني في رأيي. فهنا اكيد الشخص اللي عايز يقرا الكتاب في 15 دقيقة هو عايز يعرف الفكرة، لكن هو مش بيحب الموضوع ده، او مش بيحب الرواية دي، او مش بيحب يقرا كتير. يعني هنا دي في رأيي طبعا. أم، فنفس الفكرة في اللغة. لو أنا بحب اللغة دي، يعني أنا لما أسأل نفسي أنا ليه بتعلم اللغة دي، لو الشخص مضطر إنه يتعلم اللغة بسبب الشغل مثلا، هنا مش هقدر أقول حاجة. لكن لو الشخص مش مضطر إنه يتعلم اللغة، مضطر يعني obligated، فالشخص لو مش مضطر إنه يتعلم اللغة، if he is not obligated to learn the language، ودول معظم الناس، يعني معظم الناس هم مش مضطرين إنهم يتعلموا لغة معينة. هنا لو أنت مش بتحب اللغة دي، في رأيي الأحسن إنك توقف تعلم اللغة. فعلا ده الأحسن، إنك توقف تعلم اللغة دي لو أنت مش بتحبها، لو أنت مش مبسوط وأنت بتتعلم اللغة، وتعمل حاجة تانية أنت بتحبها. يعني مثلا رياضة أنت بتحبها، أو مثلا تتعلم البيانو مثلا، أو حاجة تانية، هواية تانية. لكن لو أنت بتحب اللغة أكيد هتكون مبسوط إنك تحاول تقرأ كتاب باللغة دي، أو تحاول تشوف مثلا فيديو، مثلا فيلم وثائقي، أو فيلم وثائقي يعني دوكيومنتري، أو فيلم عادي، أو مسلسل باللغة دي، أو تتفرج على فيديو على اليوتيوب لناس بتتكلم عن حاجة ليها علاقة بالثقافة دي. يعني فهنا الموضوع مختلف. يعني لو أنا بحب اللغة دي، يعني أنا شايف إن صعب جدا إني أحس إني زعلان أو محبط، إني مثلا لسه مستوايا مش كويس أوي، لأن أنا مبسوط وأنا بتعلم اللغة. يعني أنا مش زعلان وأنا بتعلم اللغة، هي حاجة بتخليني مبسوط، هي حاجة بتخليني يعني حاجة ممتعة بالنسبة لي، ممتعة يعني enjoyable. فده في رأيي طبعا. فهنا لو تعلم اللغة بالنسبة لك مش ممتع، أو أنت دي حاجة أنت مش بتحبها،
فهنا في رأيي طبعا الأحسن إنك توقف تعلم اللغة، لأن ده هياخد وقت كبير من حياتك. يعني هياخد مثلا كل أسبوع على الأقل ساعتين في الأسبوع، وبعدين وقت طويل بقى، يعني مثلا 3 سنين 4 سنين. انت ممكن تستخدم الوقت ده في حاجة انت بتحبها، ده هيكون احسن طبعا. فطبعا ده في رأيي يعني الشخصي. آم، يعني بس انا مش عايز الفيديو يكون طويل قوي. اتمنى الفيديو يكون مفيد بالنسبة لكم، واشوفكم في الفيديو اللي جاي.